او الناس راهي ممنوعة ما تجيبوش معاهم. الزيت راهي كاينه. وين هذه؟ كاينه، راهي كاينه. هضر معاهم راهي الزيت. كاينه، راهي كاينه الزيت، راهي كاينه. هضر معاهم. راهي. شتي هذا؟ خاوتنا السلام عليكم، هذه غيبه راكم نسيتونا كاع. وحنا نسيناكم وانتم نسيتونا. نسيتونا يا خاوتنا. مانيش عارف علاش نسيتونا. مودينا الزيت ما جبتونا. والله قلنا لكم عاونونا بالدراهم ما عاونتونا. انتم قاعد تقولوا OK OK OK. مانيش عارف ولا تفطروا بالكذب ولا تفطروا بالصح. خوتنا كل حاجة، اسكت خلينا نهضر هنا. الحاجة الواعره كاع اللي بيبغيش ربي الكذاب. الكذاب ما يبغيش ربي. شوف الزاني ربي يغفر له، اللي يشرب الشراب ربي يغفر له، اللي يسرق ربي يغفر له، بصح اللي يكذب كيما حنا والله ما يغفر لنا ربي. خليكم الكذب خوتنا. على كل حال لكم ضمون تاع الزيت، الزيت ما لحقتش، الزيت تاع البوابر، الزيت تاع المقله، تاع الفريت، تاع المائدة، تاع المائدة. ما جبت ما كان لا زيت. والبحوه الزيت الله يبارك فيه قال لك ممنوع يشريها المينار الزيت، قال لك ممنوع يشريها المينار. شتا هي هذه؟ رايب هذا ما كانش ممنوع يشريها، ممنوع المينار يشريها. دوك راني غير كبير، ها جيبوها انا نشري الشيخ، انا نشريها. وليدي ما يشري الزيت، على بالي من المحل. راه كاينه، راه كاينه. والله كاينه كريفات بيضاء، تكون كاينه 110 كريفات، كريفات كاينه بصح غالية اليوم. سمانت اللي بدات زوج، اللي بدات 2 ملايين، واحد 150 عبر الكيلو ولا فايته بالك. معليش على كل حال قصرنا على الزيت وقصروا على بلادنا. بعد الزيت كاين ما كاش، البطاطا طاحت السومه هذه 5500. بصح ما كاينش الزيت. شو المهم في la Coupe d'Afrique، المهم ساهي la Coupe d'Afrique، ساهي la Coupe d'Afrique، جيبوا لنا la Coupe d'Afrique. لا لا غير ما كان، لا لا غير ما كان تجيبوا la Coupe d'Afrique وتقووا علينا الفريك. لا لا غير ما كان تجيبوها لنا، غير تجيبوها لنا تزيد الزيت، البطاطا تزيد. صافي غير ما كان تجيبوها لنا خلي يدوها. لا لا خلي شاي لا هذه. انا من الزيت حنا خلصوا من بعد. راحت العيشة ودات العيشة عجلهم. كان كاس العرب هذه. العيشة ما صليتهاش ومن بعد ما نصيبوا والو حنا. شاي لا هذه. احبك بلادي بالقلوب ماشي باللسان. واحد قال لك شريتي تريكو تاع CRB؟ ما جبت لي قال لك شريت لي، لا انت شريت له. شريت له تاع CRB، انت ماشي كنت نجيب لك تاع CRB. قلت لكم ماشي مليح بهم. خليكم الخيار خاوتنا، خليكم هضروا هضروا. نجيب لك هو التريكو تاع CRB. سي انا طلابي ما تطلع انت في العاصمة، انت اللي ظل مع CRB. وانا ما نتبع لا CRB لا العاصمة لا ال المولوديه والو. ال supporter الجزائر نحبس منها، ما نزيدش supporter ها كاع. شو ما كانش زيد خلاص نحبس نغلقها. supporter غير مرتي ولادي، vive مرتي وتحيا ولادي. هاو دوك انا demandé نا الزيت ما عطيتونا، demandé نا الدراهم الطفلة مسكينه معوقه ما عطيتونا. عاونونا يا جماعة في الطفلة. ها هو قلت لكم عاونونا في الطفلة مسكينه paralysée ما عاونتونا. هاو دوك شنو غادي نقول لكم انا؟ ما نزيدش نقول لكم خلاص. قلنا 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 خلاص عينا من تاع قول لي قول لي. رجعت الزيت ما يشريهاش المينار. شاي هذه كيفو كيف؟ انا وليدي انا راني ميت، انا مت وعندي وليدي صغير. ما يجيش الزيت. واش بيك وزير الثقافة؟ وزير الثقافة ولا وزير الثقافة؟ وزير التجارة، وزير الثقافة سقم روحك مليح خونا. الشراب اوفر والزيت وليدي ما يشريهاش. هذا وليدي قابل قرعه ويسكي ورايح. محسوب قال لك محسوب mineur صغير ما يجي. واش ال mineur صغير قابل الزيت في طوب؟ واش يعاود يبيع نحرقو ويجيب لي الزيت يحرق الوليدين. والله غير سقموا رواحكم خاوتنا، شبعتونا بغرير، شبعتونا بصل، والله يخلينا منكم. راكم غير تعجبوا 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 تعجبوا. خلينا فهمتوا؟ ان شاء الله خاوتنا، ان شاء الله ما تنساوناش يا خاوتنا. شاف نسينا ان شاء الله ما تنساوناش. هاي تسنى مازال قارع دوك انتوما قلنا لعمي تبون ما بغى يعاوننا، قلنا لوزير السعادة ما بغى يعاودنا، قلنا البلايلي ما عاودنا. لمن نقولوا؟ لمن نقول؟ فهموا؟ نشكر ربي، نشكر ربي. شكينا لربي، نشكر ربي. دعوتنا ما تمشيش عند ربي، ما تمشيش. تمشي تمشي. قلنا لربي عندنا دراهم، ان شاء الله عندنا دراهم عندنا. صح حنا ندعو، حنا ندعو. عاونونا عاونونا في اختكم هذه مريضه. خلينا من الخبز انت غير كبك رانغو. عمي تبون عاوننا في الطفلة paralysée، عاوننا فيها. ومن بعد وزير السعادة عاودنا فيها. دوك تجي وزير السعادة عاودنا فيها. بالليلي عاودنا فيها. يا فامي تضربك الله يقويهم عليك. عمي محرز بعد زوجت في قطر ان شاء الله ربي يخليك كاع. بالبركة عليك. بالبركة عليك. بعثهم منا للطفله. ال cadeau تاع هذيك المراة الله يبارك 11 دراهم اللي مزوج بها فقيرة. مانيش عارف والله. فقيرة قالوا فقيرة مسكينه. ان شاء الله يا ربي يعطينا شوية من فتح الفقراء تاع هذيك المراة تاعك. ان شاء الله ان شاء الله. غير شوية الزنق ها. ويقول لك بلي تحية شوية فتات. شوية فتات من وحنا برينا ذيك الطفلة. ان شاء الله عينا نطلبوا. ايه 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 ايه. ما بعثتم كذبوا عليكم. احنا نخافوا الكذب وخافوا ربي. وين تكذبوا انتوما؟ انتم سمعتونا ديروا لنا في بالكم وما تنساوناش ان شاء الله. ما بناسينا. دوكا قلعتنا coupe d'Afrique ينساونا كاع. معليش معليش مور la coupe d'Afrique. يا ما كان هذا ما تقول مور كنا خاصهم ينساونا كاع. لا لا ما نخاف. هيا صح خاوتنا 58 ولاية تحية الجزائر شعبها هايل ومايل. احنا فينا المعاير نتلاقاو ان شاء الله في عصابة اخرى ان شاء الله. وربي يخلينا لكم وانتم تخلونا لينا. وتحياتي لكم كاع ناس الحراش، ناس باب الواد، ناس سكوار، كاع الجزائر، ناس عفرون، ناس حطاطبه، ناس القليعه، ناس الشعيبه، ناس شلف، ناس تاسه، ناس بوزغايه، بوزغالي معنبه. تحياتي لكم البورتا بوهارون لكم كاع وربي يخلينا لكم ان شاء الله. يا خاوتي العسكر تحياتي لكم كاع القريطه العسكر ها باش تفهموا شوفوا القريطه مسكين. تحياتي ليه وربي يخليكم انتم اليوم الزعماء والسلام عليكم. حصة واحدة اخرى ان شاء الله. حصة واحدة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله لا كنا حيين ولا كنا مثلنا دعونا بالرحمة. وهكذا الدنيا دايرة صغيرة وكبيره، العزوه كبيرة هي صغيرة. هيا تلقاو الخير ان شاء الله يا رب. اللي صاري فينا الدير شبعتونا بغرير ثقبناك البندير. ثقبناك البندير. السلام عليكم.